وين انتم؟ وين انتم يا حياتي يا غناتي؟ وين انتم من زمان ما جيتوني؟ وين صرتوا؟ واشوفكم تعبانين، اكيد جاتوكم ناس ولعبوا فيكم وصرفوكم، يا ما دخلتوا بنك وظهرتوا من بنك. لكن ما يخالف، ما عقب التعب الا الراحه. الحين يتوا عند الريال اللي يقدر منكم ويحشمكم ويحفظكم، ودام اني حي ما بتفارق وياكم. والله العظيم يا ابو طبعا الدوبه انجلبت علي وتحيدي بومه قوم مفتوح هكذا راحت خيل حسب طاح علي. هو طالعك عيون حمراء، عيون حمراء، شوفها يلا يطالع بعد الله بعد أكبر عليك. اسمع والله شو اقول، ما اقول الا حسبي الله على اللي كان السبب. المسألة في شوف كفاها يسحب هالرجال يا يكفيف من راس الخير، يا عندك كان يسأل عنك، لكن قصوا عليه الاباليس وقالوا ان اسمك بس يا ابو طبع لا تكمل يا ابو طبع، لا تسيب السالفه هذه. شو السالفه يا جماعه؟ خبروني غلطان في شيء؟ لا يا ريال انت ما بغلطان، لكن الجماعه اللي قالوا لك سر بيت شحفان اللي شحفان القوي، شحفان القوي هم اللي قصوا عليه. ايه بس شحفان القطو؟ اسكت يا ريال. زينك ولا القطو وش بلاكن؟ قادر تقول للقطو يعني؟ اسكت وش ابو طبع؟ مطبع المسوي مدري شو تسوي يا بعد انت؟ شو يا ابنك خبرني شو يا ابنك؟ ابوي يبغى ربيه. ربيه؟ ما تدري ان الربيه ناكلها نحن اسبوع في البيت؟ بس يا ابوي انا ابغى ربيه عشان احط ويا ربعي، كل ربعي حاطين على ربيه وبيشيلون الكشته، بعدين بيجيبون لحم وفواكه. لحم قلت؟ والله يا ولدي شحيتني باللحم ومشتهي اكل لحم، لكن لحم غالي وما نقدر نشتري وفلوس ما عندنا وين لي؟ لكن انت قلت لحم وما يهمك، انت بتاكل لحم وانا باكل لحم، بس اللي اطلبه منك انك تسير وتطالع ربعك وين بيكشتون وتجلس وتراقبهم زين، ويوم بيحطون الغداء تعال خبرني وكل شيء ما عليك، خلي كل شيء علي انا. السلام عليكم. يلا توكل. عليكم السلام. صدق الكلام اللي سمعته؟ وشو هذا الكلام؟ صدق انك ياك ذيب دربش ممزور هديه ورديته؟ اي نعم رديته. كنت تخبص ولا جنيت؟ حد رجع ذيب دبش اليوم وياي انك هديه وبلاش؟ والله يا اخوي مصدق، انا يوم شفت ذيب الدبش وفكرت فيه اجيب ذيب الدبش ظاهر ما هو بنافع. وكيف عرفت ان ظاهر وما بنافع؟ سلمك الله، اذا طاح ذيب الدبش في البيت الجهال بيقولون قوم عطنا فلوس بس انا اشتري خبز، واذا كل يوم ياكلون على خبزه هاك اليوم بياكلون خبزتين. لا بعد شيء غير هذا، ام حارب اذا شافت ذيب الدبس بدنش وبسويه محمر، ومن وين؟ من ذيب الدبس. وبسنش نهار ثاني وبسوي خبيصه، ومن وين؟ من ذيب الدبس. من زين. وبسنش نهار ثالث وبسوي عصيده، ومن وين؟ من ذيب الدبس. عيل يا مصبح، ترى كل هاي الخسائر من ذيب الدبس، هذه خسائر اللي بحصلهم من ذيب الدبس. صدقت يا اخوي، الحمد لله رب العالمين اللي ما حد جاب لي بيب دبس هديه، كان خسه وابتلش. حقه تمشي وراي، انا ضيفك منعوت عليك. ومن وين اعتنك؟ عمك قالت لي الا بيت شافان. عمتي؟ انا ما عندي بيت، بيتي وبعتي قدامك، وين اضيف؟ بصير وياك. وين بسير؟ انا بسير بيت اخوي. ما عندي مانع. بس راس الخيل؟ لا بروح وياك بيت اخوك. بيت اخوي ضيق ولا ياسعنا. واسمع بقول لك، اخوي خبله، ويوم يشوف حد من غير اهله طرد 60 في بطنه، وامس جات الاثنين. حسن عشان غدا في غرفة شاكين. يا اخوي 8.